سلام ورحمة الله. السلام اخت، منين انت الاخ؟ لحظة لحظة بس يا اخوتنا، يا اخوتنا الجزائريين، لحظة، نبي نقول كلمة، لحظة بس. أول شيء الله يرحم الموتى الشهداء اللي في درنا، والله يرحم اخوتنا اللي ماتوا في المغرب. أول شيء نشكر اخوتنا في الجزائر اللي قدموا المساعدة، وبارك الله فيهم. وقسما برب العرش العظيم، والله ثم والله ما في دولة كيف الجزائر اللي قدمت مساعدات وقدمت غواصين وقدمت فرق أنقاذ، والله في أرض الواقع في مدينة درنا، والله الجزائريين قسم بالله يديروا في معروف، قسم برب العرش العظيم. يعني نشكركم عند يوم الدين، وما فيش ولا جزائري ينزل في فيديوهات انه يمن علينا، بالعكس والله انتم نزلوا فيديوهات. المهم والله ثم والله ان اخوتنا الجزائريين قسما بالله ما عمروش نسوا الخير الليبيا اللي على الجزائر، وانهم ديما يقولوا ليبيا قدمت فعلت كذا وكذا في الثورة، عكس الدول الجوار اللي ليبيا ساعدتهم في ايام الحروب، لا عمرهم ذكروا ليبيا بالخير وديما يذكروا في ليبيا بالشر. لكن عكس دولة الجزائر قسما برب العرش العظيم انكم اخوت فعلا، وعقلية الليبيين نفس عقلية الجزائريين، رجالة وعندهم نخوة، قسم برب العرش العظيم. وراني شاهد على كلامي ويشهد علي الله، والله انكم رجالة يا اخوتنا الجزائريين، وما فيش اي ليبي ما يحبش الجزائر، اي ليبي حر يحب دولة الجزائر وشعب الجزائر. راني من مدينة درنا، من مدينة المنكوبة، راني نحكي لكم في ارض الواقع، وربي يحفظك. ربي يرحم شهداءكم خويا. ربي يرحم موتاكم. اللهم امين يا رب العالمين. المسلمين اجمعين، شهداءكم خير هي الاصح. ان شاء الله يا رب.